Bonjour la famille, j'espère que vous allez bien. De ma part je vais très bien alhamdoulilah. معكم الربان محمد امير لا شين امير فلوك. دونك فوالا اليوم فيديو جديد ان شاء الله غادي نهضروا على الفرق ما بين لافاك وليستيا. دونك مؤخرا كيسولوني الناس اللي ما عندهمش نقاط مزيانين تيقارنوا الاختيار ما بين ليستيا التكوين المهني ولافاك. دونك تيقولوا لي واش نختار لافاك ولا ليستيا، شنو اللي احسن. الوغ السؤال هنايا اللي كيتطرح ماشي هي واش نختار ليستيا ولا لافاك، ولكن شنو هما الافاق اللي من بعد ملي غتسالي الدبلوم ديالك في ليستيا والافاق ملي غتشد الدبلوم ديالك في لافاك. دونك هكا خاصكم تفكروا ديما في لون تيرم من بعد. دونك اولا خاصكم تعرفوا بان التوجيه ديال ليستيا هو توجيه كي غادي نقول احترافي بروفيسيونيل. دونك كتقراو باش تخدموا ابري دوك لي 2 ans. دونك داك لو ديبلوم غادي يخولكم دونك بيرميتر دو d'intégrer le marché du travail facilement. Par contre la fac عندكم les deux possibilités، يا اما تخدموا ابري ان دو ولا ان ليسونس ولا ان ماستر، اولا تكملوا قرايتكم. فهمتوني؟ دونك هنايا هذا هو لو كوتي نيجاتيف في ليستيا، سي كو ماشي يمكن لكمش تكملوا قرايه، مي يمكن لكم مي افيك بزاف ديال لي بروبليم غادي يوقعوا فيهم. الوغ اول بروبليم اللي هو ابري 2 ans ديالكم كما كتعرفوا عندكم الحق تدفعوا لي ليسونس بروفيسيونيل ديال ليطا بوبليك، بقى حتى هي بروفيسيونيل. هذه اول حاجه. ثاني حاجه ما تيهزوش بزاف ديال الناس ليستيا. دونك يلاه كتلقى في لاكلاس كتلقى 2 بيرسون ماكسيموم اللي تهزوا من ليستيا. دونك خاصكم تكونوا عندكم نقاط مزيانين و فريمون تكونوا كومبيتون في سميتو في اونتروتيان والكونكور، تكونوا فريمون تعرفوا كيديروا تعاملوا معاه. هذه من جهه. ثاني حاجه بالنسبه للناس اللي ما تتقبلوش في ليسونس بوبليك اللي فابور، كيضطروا يمشيو يديروا ليسونس بروفيسيونيل في اما سيمي بوبليك اما بريفي. دونك او مينيموم كطيح لهم واحد 15000 20000 درهم في العام. ابري ديك ليسونس بروفيسيونيل تيبغي يدير الماستر، دونك كيمشي عاوتاني يدير بريفي ولا سيمي بوبليك. دونك كتقام عليه عاوتاني بواحد شحال نقول لكم الماستر سيمي بوبليك غيتقام بواحد 20000 العام. دونك هي 40000 عامين تقريبا. ولا المهم ما بين 40000 ما بين 4 مليون ما بين 3 مليون 4 مليون في العامين. دونك اون غرو كطيح لكم واحد 5 مليون ليسونس والماستر. دونك هنايا كتشوف انك ضعتي باش تشد في الاخر واحد الماستر سيمي بوبليك اللي هو بوتيتر ماشي الي با ريكوني بار ليتا وماشي شي حاجه اللي. دونك فو ميو من هنا خاصكم تعرفوا التوجيه ديالكم. اي كنتي باغي تكمل قرايه توصل للماستر، دونك اسيدي دير لافاك، كتبقى لافاك مزيانه بزاف. فهمتوني؟ الا كنتي باغي دير غير عامين وتخدم، دير سيدي ليستيا. دونك هنا خاصكم كما كنقول لكم دائما خاصكم تعرفوا التوجيه ديالكم، تعرفوا الميول ديالكم وتفكروا بعيد، ما تفكروش غير في لو كور تيرم، فكروا في لو لون تيرم. دونك بوين واحد اخر سي كو في لافاك عندكم حظوظ كثر باش انتيغريو دي غروند زيكول. بحال دابا مثلا اللي داير ليكونومي يمكن له ابري ان دو كيدفع لو سي جي، يدفع لي يدفع جو سي با كوا شنو مازال في المغرب. المهم عنده حق يدفع بزاف ديال لي زيكول. دابا اوسي في دومين سيونتيفيك المات وهذا يمكن يدفع لينسا لينسا ليكول دانجينيور المهم داكشي كامل. فهمتيني؟ كيدوز الكونكور بحال خوتو وكيدوز. مي ليستيا ديجا كتكون الفورماسيون ديالهم ما كتخولهمش باش يدوزو داك لي كونكور، انما تيكونش قاري دوك لي ماتيير فوندامونتال و سميتو تيوريك باش يقدر ينافس داك اللي جاي من سي بي جي او ولا جاي من لافاك اللي كتلقاه دماغو عامر بزاف. دونك هادي فوالا. دونك انا مون افي بيرسونيل الناس اللي باغيين يكملوا قرايتهم و بوتيتر بوركو با انتيغريو اون اوتر ايكول ابري ديك لافاك ولا ابري ديك لي ديزون يديروا لافاك. احسن لهم عندهم افاق كثر وكثيره بزاف، وحسن نيفو كومبيتونس ونيفو فورماسيون لافاك كتعطيهم كثر. يعني جو دي با كو الناس ديال ليستيا ما في يدهمش، بالعكس انا شكون دي جون اللي من ليستيا راه داروا العجب. فهمتوني؟ انا غير بور فاسيليتي لانتيغراسيون ديالكم في لو كورسوس يونيفرسيتير ان شاء الله العام الجاي ولا ما عرفتش فوقاش غتبدا، غير تعطيكم نصائح باش تعرفوا نتوما كيديروا توجهوا راسكم. مي سي تافو دو فوار كان عندك ان بوت بروفيسيونيل باغي تخدم باغي تقرا باش تخدم مور عامين ليستيا، بغيتي تكمل قرايتك حتى الماستر تاع الدكتوراه عليك بلافا. Et comme d'habitude si vous avez des questions n'hésitez pas à me contacter sur Snapchat، غادي تلقاو سناب كود هنايا. دونك جيسبر تكون ما طولتش عليكم ولا فيديو تكون عجبتكم، تبخلوش عليا بامتي لايك، بارطاجيوها avec الناس اللي كتعرفوهم دايرين ليستيا، ولا كنتو جداد في لاشين ابونيفو ونشوفكم لا فيديو بروشين ان شاء الله.